بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين. تفضل. بسم الله الرحمن الرحيم. فصل: ومن فاته رمضان قضى عدد أيامه، ويسن القضاء على الفور إلا إذا بقي من شعبان بقدر ما عليه فيجب، ولا يصح ابتداء تطوع من عليه قضاء رمضان، فإن نوى صوما واجبا أو قضاء ثم قلبه نفلا صح. نعم. شرع المصنف الآن في بيان حكم قضاء الصوم. فمن فاته رمضان كله قضى عدد أيامه، يعني يقضي 30 يوم. وإن كان رمضان 29 يوما قضى 29 يوما، كأحكام الصلاة، مثل أعداد الصلوات الفائتة. مثلا لو فاتته 4 أو 5 صلوات يقضي ما فاته، لقول الله تبارك وتعالى: فعدة من أيام أخر. ويقدم قضاء رمضان وجوبا على أي صيام سواه، يعني ينبغي له أن يقدم قضاء رمضان. لماذا؟ لأن قضاء رمضان واجب، وأي صيام سواه غير واجب. الأمر الثاني أن فيه إسراع إلى الإبراء للذمة، فيجب عليه أن يبادر إلى قضاء رمضان. ويسن القضاء على الفور، بمعنى أن يقضيه مباشرة لاشتغال الذمة به، ويبرئ ذمته من هذا الواجب عليه. ويسن أن يكون القضاء متتابعا، بمعنى سردا. مثلا أفطر 5 أيام، يقضي 5 أيام سردا على حقيقة الأداء، يعني الأداء سردا فيقضيها سردا، هذا هو السنة. فإن قضاها متفرقة صح ذلك، إن شاء أن يفرق وإن شاء أن يتابع. هذا القضاء واجب موسع. إيش المقصود بالواجب الموسع؟ الآن تفضل يا شيخ. صحيح، يعني الآن لو وجب عليه مثلا قضاء 5 أيام، فقضاء 5 أيام هذه هو يجب عليه، لكنه مخير في الوقت الذي يقضي فيه. فإن شاء قضى في شوال أو ذو القعدة أو ذو الحجة أو حتى يصل إلى شعبان، هذه 5 أيام. فإذا بقي من شعبان 5 أيام قبل رمضان كان الواجب في حقه مضيقا، يعني يجب عليه أن يقضيها على الفور متتابعة. كان التتابع في أول الأمر سنة وهو مخير فيه، والقضاء كان واجبا لكنه موسع عليه فيه، يقضي في أي وقت. فإذا بقي مثلا لهذه 5 أيام 5 أيام قبل رمضان، نقول يجب عليه أن يؤديها على الفور، وأن يكون متتابعا سردا مباشرة، ولا يتأخر في قضائها. لحديث عائشة رضي الله عنها في الصحيحين قالت: كان يكون علي الصيام من رمضان فما أقضيه إلا في شعبان لمكان رسول الله صلى الله عليه وسلم مني. فكانت تقوم بالنبي ويحب أن يكون عندها، فكانت تؤخر القضاء لذلك. لكن إن أخر رمضان حتى أدركه رمضان الثاني، بمعنى بقي عليه 5 أيام، ثم جاء رمضان الثاني وهو لم يقضها بعد، فيصوم رمضان ثم بعد رمضان يقضي، ثم ينظر في حاله عن سبب تأخيره لهذا القضاء
حتى دخل عليه رمضان الآخر. فإن كان له عذر بمعنى مرض وامتد به، أو أي عذر امتد به وما استطاع أن يقضي، نقول يجب عليه القضاء وحده. وإن لم يكن له عذر وتمكن من القضاء لكن لم يقضي سوف وأخر وأجل حتى جاء رمضان الثاني، فيجب عليه أن يصوم رمضان، ثم بعد رمضان يجب عليه أن يقضي وأن يطعم عن كل يوم قضاءه مسكينا في مقابل هذا التأخير الذي أخره حتى أتى رمضان الآخر. ولا يصح ابتداء تطوع ممن عليه قضاء رمضان قبل أن يؤدي هذا القضاء، فإن نوى. طبعا هذه المسألة إذا كان عليه قضاء وأراد أن يتنفل، فمذهب الحنابلة أنه يجب عليه أن يأتي بالقضاء ثم يصوم ما شاء من النافلة. وذهب بعض أهل العلم، لماذا؟ قالوا أولا لأن قضاء رمضان واجب والذمة مشغولة به ولا يبرأ إلا بالإتيان به. أما النافلة فالأمر فيها واسع، وإن لم يأتي بها فلا شيء عليه، فيأتي بما الذمة مشغولة به ثم يتنفل بعد ذلك ما شاء. والثاني مثلا 6 شوال جاء في الحديث قال من صام رمضان ثم أتبعه 6 من شوال كان كصيام الدهر. ولا يمكن أن يقال عمن أفطر شيئا من رمضان أنه صام رمضان، ولا لا؟ يعني واحد صام 15 يوم من رمضان، هل نقول أنه صام رمضان؟ ما صام رمضان كله. قالوا يصوم رمضان ثم يأتي بعد ذلك ب6 من شوال. القول الثاني قالوا يجوز له أن يتنفل لأن رمضان واجب موسع. وأما النافلة فإن كان الأمر فيها واسعا لكنها قد تكون مقيدة بوقت، فشوال 6 من شوال مقيدة بشوال، ويوم عرفة مقيد بعرفة، وعاشوراء كذلك. واستدلوا أيضا بحديث عائشة كان يكون علي الصوم من رمضان فما أقضيه إلا في شوال لمكان رسول الله صلى الله عليه وسلم مني. وعائشة كان معلوم عنها أنها كانت تتنفل وصاحبة عبادة، قالوا ولا يتصور أنها ما تتنفل في السنة كامل، فقالوا أنها تتنفل وتؤخر القضاء لأنه واجب موسع. وأما من صام رمضان وأتبعه 6 من شوال قالوا من أفطر لعذر فحكمه حكم من صام، لأن النبي صلى الله عليه وسلم يقول إذا مرض العبد أو سافر كتب له ما كان يعمل صحيحا مقيم. فإذا أتاه عذر وهو ممن يداوم على هذه العبادة فإنه يكتب له أجرها كمن يفعلها. فإذا كان مثلا يصلي في الليل، يوتر مثلا، يصلي في الليل، يقوم الليل، ثم عرض له عارض من مرض أو سفر فإنه يكتب له كأنه يقوم الليل. قالوا فإذا كان ممن يصوم رمضان ثم عرض له عذر وأفطر لهذا العذر فحكمه حكم من صام رمضان لأجل هذا العذر، فيجوز له أن يتنفل ثم يقضي. الرأي الذي قدمه المؤلف هو رأي الحنابلة، وهو أنه لا يجوز له أن يتنفل قبل أن يأتي بقضاء رمضان فيأتي بالواجب ثم يأتي بعد ذلك بالنافلة ما شاء. قال والذي يظهر لي أنه يجوز له أن يتنفل ثم يقضي، لأن القضاء موسع، أما النافلة مقيدة بوقت، لكن الأكمل والأولى أن يقضي ثم يتنفل، هذا هو الأولى، لكن نتكلم في الجواز. فإن نوى صوما واجبا، لأن الواجب تقدم معنا أنه ينقسم إلى قسمين، إما أن يكون واجبا بأصل الشرع مثل رمضان، وإما أن يوجبه المكلف على نفسه مثل صوم النذر
أو أن يجب بفعله مثل الكفارة. فإذا كان صوما واجبا كالنذر أو الكفارة أو القضاء من رمضان ثم نواه وشرع فيه ثم أراد أن يقلبه نفلا فإنه يصح بشرط أن يكون الوقت متسعا، يعني عليه قضاء من رمضان ثم 5 أيام، ثم أراد أن يصوم في شوال، نوى أنه قضاء، قالوا يجوز له أن يقلبه من كونه القضاء واجب، أن يقلبه من كونه واجبا إلى نافلة، قياسا على ماذا؟ على الصلاة، فإنه يجوز له أن ينتقل في الصلاة من الفريضة إلى النافلة. فمن كان مسبوقا وأراد أن يدرك جماعة فنوى أن يقلبها نافلة صح، لكن ما يقلب النافلة إلى فريضة، لأن الفريضة أعلى رتبة من النافلة، لكن يجوز أن ينتقل من الأعلى إلى الأدنى. فكذلك الصيام، فإذا كان عليه مثلا صوم نذر أو مثلا قضاء من رمضان فيجوز له لو نوى بذلك، مثلا نوى أن يقضي ثم لما أصبح أراد أن يقلبه من كونه قضاء، القضاء واجب، واجبا إلى نافلة، قالوا صح ذلك بشرط أن يكون الوقت متسعا. كيف يكون متسع؟ بمعنى لا يتأخر القضاء حتى لا يبقى إلا بقدر الأيام التي يقضيها قبل رمضان، عليه 5 أيام ووجب عليه أن يقضيها، لكن الوقت فيه متسع، يجوز له أن يقلب من فريضة إلى نافلة، من واجب إلى نافلة. فإذا بقي قبل رمضان بقدر هذه 5 أيام وجب عليه أن يقضيها متتابعة ولا يؤخرها، ولا يجوز له أن يقلبها من فريضة إلى نافلة، لأن الوقت أصبح مضيق وغير متسع للنافلة والفريضة. كالصلاة يجوز له أن يقلبها من فريضة إلى نافلة إذا كان الوقت يتسع لأداء النافلة والفريضة، لكن إذا كان الوقت لا يتسع إلا للفريضة خلاص سيخرج وقتها، نقول لا يجوز له أن يقلبها ويأتي بالفريضة. أحسن الله إليكم. ويسن صوم التطوع وأفضله يوم ويوم، وسن صوم أيام البيض وهي 13 و14 و15، وصوم الخميس والاثنين و6 من شوال، وسن صوم المحرم وآكده عاشوراء وهو كفارة سنة، وصوم 10 ذي الحجة وآكده يوم عرفة وهو كفارة سنتين، وكره إفراد رجب والجمعة والسبت بالصوم، وكره صوم يوم الشك وهو 30 من شعبان إذا لم يكن غيم أو قتر، ويحرم صوم العيدين وأيام التشريق، ومن دخل في تطوع لم يجب إتمامه، وفي فرض يجب ما لم يقلبه نفلا. نعم، انتهى المؤلف من أحكام صوم رمضان وهو الصوم الواجب بأصل الشرع، ثم بدأ في بيان أحكام صيام التطوع. وهذا من فضل الله على المسلم أنه جعل لكل فريضة بعدها تطوع ليسد الخلل الذي يكون في هذا الواجب. فالصلاة جعل الله بعدها سنن رواتب وجعل قيام ليل، فإذا حصل خلل في هذه الفريضة فإنه يسد هذا الخلل الذي وقع في هذه الفريضة بهذه النوافل. وقد جاء في الحديث أن الله تعالى يقول انظروا هل لعبدي من نوافل، فإن كان له نوافل سد بها ما حصل من الخلل في الفريضة. أيضا هذه النوافل تزيد المسلم أجرا ورتبة إذا كان من أهل الصيام أو الصلاة. فلما شرع الصيام كان بعد الصيام صيام النوافل، صيام 6 من شوال، صيام 3 أيام من كل شهر، صيام 9 ذي الحجة وعرفة، وهكذا. وهذا الصيام يسد الخلل الذي حصل في الفريضة. وأفضل صيام التطوع أن يصوم يوما ويفطر يوما، لحديث عبد الله بن عمرو
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أحب الصيام إلى الله تعالى صيام داود، كان يصوم يوما ويفطر يوما، والحديث أخرجه البخاري ومسلم. لكنه لا يصوم الدهر سردا. النبي عليه الصلاة والسلام قال: لا صام من صام الدهر، يعني من سرد الدهر كله. فأعلى رتبة في صيام التطوع أن يصوم يوم ويفطر يوم، وهو صيام داود عليه السلام. أيضا من النوافل أو التطوع يسن صوم أيام البيض. وأيام البيض هو يوم 13 و14 و15، واختلفوا في سبب تسميتها بالأيام البيض. فقيل لأن الله تابع فيها على آدم وبيض صفحته في هذه الأيام فسميت بالأيام البيض من هذا الباب. وقيل بل هي توافق 13 و14 و15، وهي الأيام التي يكتمل فيها البدر فيكون مبيضا ومضيئا، فسميت الأيام البيض من هذا الباب. ولو صام 3 أيام من كل شهر ولم تكن الأيام البيض فله أجرها، أجر صيام 3 أيام من كل شهر، لكن البيض هي أعلاها وأفضلها رتبة، لحديث أبي هريرة رضي الله عنه: أوصاني خليلي صلى الله عليه وسلم ب3: صيام 3 أيام من كل شهر، وركعتي الضحى، وأن أوتر قبل أن أنام، والحديث أخرجه البخاري ومسلم. وعن أبي ذر قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا أبا ذر، إذا صمت من الشهر 3 أيام فصم 13 و14 و15. نعم، هذا الأكمل. إذا ورد في السنة عبادة على أكثر من صفة أو حقيقة، فالمشروع للإنسان أن يأتي مرة بهذه الصفة ومرة بهذه ومرة، فإذا استطاع، إذا قدر على العبادة كلها النافلة يأتي بها فهو أكمل. وإن لم يقدر فمرة يصوم الاثنين والخميس، ومرة 3 الأيام البيض، ومرة 3 أيام من كل شهر، وهكذا. نعم، يصح أن يصوم الأسبوع كامل ويكون نافلة، إنما المنهي عنه هو أن يصوم الدهر سردا، أو الأيام التي ورد النهي عن صيامها، لأن الصيام ينقسم إلى 3 أقسام في غير رمضان: صيام مسنون، وصيام مكروه، وصيام محرم. هذا الصيام المسنون الذي نحن بصدده، فيصوم أسبوع يجوز له، لكن لا يصوم الدهر سردا ولا يوافق ما نهي عن صيامه. أيضا يسن صوم يوم الخميس ويوم الاثنين، لأن النبي صلى الله عليه وسلم كان يصومها، فسئل عن ذلك فقال: إن الأعمال تعرض على الله يوم الاثنين والخميس، وأحب أن يعرض عملي وأنا صائم. أيضا يسن صوم 6 أيام من شوال، لحديث أبي أيوب مرفوعا: من صام رمضان وأتبعه 6 من شوال فكأنما صام الدهر، والحديث أخرجه مسلم. وصيام شوال الأولى أن تكون عقيب العيد، وأن تكون متتابعة لتكون تبعا لرمضان، لا أن تكون في غير شوال. وإنما كانت كصيام الدهر، لأن صيام رمضان بصيام 10 أشهر، و6 من شوال لأن الحسنة ب10 أمثالها، فصيام رمضان ب10 أشهر، وصيام 6 أيام تكون بصيام 2 شهرين، فهذا صيام الدهر. ثم يسن صوم شهر الله المحرم، لأنه قد جاء في حديث أبي هريرة مرفوعا عند مسلم:
أفضل الصيام بعد رمضان شهر الله المحرم، وآكد أيام شهر الله المحرم وأفضله هو يوم عاشوراء، ويوم عاشوراء يكفر سنة، لحديث أبي قتادة عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال في صيام يوم عاشوراء كما جاء عند مسلم: إني أحتسب على الله أن يكفر السنة التي بعده. وصوم يوم عاشوراء هذا له مكانة عظيمة عند أهل الإسلام، فهو يوم عظيم عند الله، وهو يوم أهلك الله فيه رأس الباطل وهو فرعون، ونجى الله فيه موسى عليه السلام. لذلك لما قدم النبي صلى الله عليه وسلم المدينة فوجد اليهود يصومونه، فقال: ما هذا اليوم الذي تصومونه؟ قالوا: هذا يوم نجى الله فيه موسى وقومه وأهلك فرعون وقومه فنحن نصومه شكرا لله. قال النبي صلى الله عليه وسلم: نحن أحق وأولى بموسى منكم، فصامه وأمر بصيامه. ويشرع أن يصوم مع يوم عاشوراء يوم التاسع أو يوما قبله أو يوما بعده، لما جاء في الحديث أن النبي صلى الله عليه وسلم لما صام عاشوراء قال: لئن عشت إلى قابل لأصومن التاسع والعاشر. وقال صلى الله عليه وسلم: خالفوا اليهود، صوموا يوم عاشوراء وصوموا يوما قبله أو يوما بعده. فيكون يوم عاشوراء السنة في صيامه لأنه يكفر سنة قبله، ولأمر النبي صلى الله عليه وسلم أو حث النبي على صيامه. وأما صيام يوم التاسع مع عاشوراء أو صيام يوم قبله أو يوم بعده إنما هو لمخالفة اليهود، لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال: خالفوا اليهود. فالفضل في يوم عاشوراء، والذي قبله أو بعده لمخالفة اليهود. أيضا يسن صيام 10 ذي الحجة، وهي 9 أيام التي قبل العيد، لحديث ابن عباس مرفوعا قال: ما من أيام العمل الصالح فيهن أحب إلى الله من هذه الأيام 10. قالوا: يا رسول الله ولا الجهاد في سبيل الله؟ قال: ولا الجهاد في سبيل الله إلا رجل خرج بنفسه وماله ثم لم يرجع من ذلك بشيء. وأيضا جاء في حديث حفصة رضي الله عنها قالت: 4 لم يكن يدعهن رسول الله صلى الله عليه وسلم: صيام يوم عاشوراء، وال10 و3 أيام من كل شهر، والركعتين قبل الغداء. والحديث أخرجه أحمد والنسائي. وآكد أيام 10 ذي الحجة هو يوم عرفة، وصوم يوم عرفة يكفر 2 لحديث أبي قتادة مرفوعا عند مسلم: صوم يوم عرفة يكفر 2 ماضية ومستقبلة، وصوم يوم عاشوراء يكفر 1 ماضية. ويلي يوم عرفة في الآكدية يوم التروية، ويوم التروية هو الثامن من ذي الحجة، لحديث: صوم يوم التروية كفارة سنة. والحديث هذا ما مر عليه في كتب السنة، لكن يذكرونه بعض الفقهاء. إلا أن يوم عرفة يكره صيامه للحاج، لأن الحاج منشغل بالعبادة في يوم عرفة، ولأجل أن يتقوى على يوم عرفة بالدعاء فيفطر، ولأن النبي صلى الله عليه وسلم يوم حج لم يصم يوم عرفة، فكان السنة في حق الحاج ألا يصوم عرفة إلا لمن كان متمتعا أو قارنا ولم يجد الهدي، فيشرع له أن يصوم 3 أيام في الحج و7 إذا رجع إلى أهله. من هذه ال3 لو صام يوم 7 و8 و9 في الحج 3 أيام. يكره الآن بدأ في المكروهات. السنة ذكرنا السنة ثم شرع في المكروهات. قال: وكره إفراد رجب بالصوم. يكره إفراد شهر رجب بالصيام، لأن رجب لا مزية له في العبادة على غيره من الشهور. قال ابن حجر رحمه الله: لم يصح في شهر رجب حديث صحيح يصلح للحجة، يعني عبادة يختص بها شهر رجب.
وكان عمر رضي الله عنه يضرب أكف المترجبين، يعني الذين يصومون يفردون رجب بالصيام كله، حتى يأكلوا من الطعام ويقول كلوا، فإنما هو شهر كانت تعظمه الجاهلية. فرجب لم يخص بعبادة، وإنما هو من أشهر الله الحرم فقط. فيكره أن يصومه، ويكره أيضا إفراد يوم الجمعة بالصوم. لماذا؟ لأن يوم الجمعة يوم عيد. الأمر الثاني لقول النبي صلى الله عليه وسلم في حديث أبي هريرة عند البخاري ومسلم: لا يصومن أحدكم يوم الجمعة إلا أن يصوم يوما قبله أو يوما بعده. فلا يصح أن يفرد يوم الجمعة بالصيام لذات يوم الجمعة، يعني أصوم لأنه يوم الجمعة، وإنما يشرع صيام يوم الجمعة في حالين: الحالة الأولى أن يصوم يوما قبله أو يوما بعده، الثاني أن يصومه لسبب آخر غير كونه يوم الجمعة، إما أن يوافق عادة له، مثلا يصوم يوم ويفطر يوم فوافق صيامه يوم الجمعة، أو أن يكون من عادته أن يصوم 3 أيام من كل شهر، الثلاثة البيض، فصادف يوم الجمعة، ففي هذه الحالة يشرع له، أو أن يصادف يوم عرفة أو يوم عاشوراء فيشرع له أن يصوم يوم الجمعة من هذا الباب، لأنه صامه لمعنى آخر غير كونه يوم الجمعة. أو قضاء، نعم، أو قضاء، لأنه صام لمعنى آخر غير كونه يوم الجمعة. هو المكروه أن يفرده لذاته. ويكره أيضا إفراد يوم السبت بالصوم. لماذا؟ لأنه يوم يعظمه أهل الكتاب، فيكره إفراد: لا تصوموا يوم السبت إلا ما افترض عليكم. الحديث أخرجه أبو داود والترمذي وأحمد. والمعنى في ذلك أن يصومه لذاته، وإن كان ذهب الشيخ تقي الدين إلى أن هذا الحديث منسوخ بجواز صيامه، لكن إذا أفرده لذاته فيكره، لأنه لا مزية ليوم على غيره إلا ما ميزه الشرع، كيوم عرفة ويوم عاشوراء، هذا ميز بالشرع، لكن لم يرد تمييز يوم لذات اليوم. أيضا قال: يكره صوم يوم الشك تطوعا، لما جاء في حديث عمار: من صام اليوم الذي يشك فيه فقد عصى أبا القاسم، والحديث أخرجه أبو داود والترمذي. والمقصود بيوم الشك هو يوم 30 من شعبان إذا حال دون رؤية الهلال غيم أو قتر، هذا يوم الشك، لأنه يحتمل أن يكون من رمضان ويحتمل أن يكون تمام 30 من شعبان. لكن الصحيح أنه يحرم صوم يوم الشك ولا يكره، لما جاء في الصحيحين أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا تقدموا رمضان بصوم يوم ولا يومين إلا أن يكون يوما يصومه أحدكم فليصومه، يعني عادة يوافق عادة يصومها فيصوم. أيضا حديث عمار قال: من صام اليوم الذي يشك فيه فقد عصى أبا القاسم صلى الله عليه وسلم. أيضا يحرم في الفرض والنفل أن يصوم يومي العيدين بالإجماع، ولحديث أبي هريرة مرفوعا عند البخاري ومسلم أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن صوم يومين، يوم الفطر ويوم الأضحى. يحرم في الفرض والنفل أن يصوم يوم العيد. النفل واضح في العيد، هل يتصور الفرض الواجب كيف؟ قضاء أو نذر، قضاء أو نذر أو كفارة. فيحرم صوم يومي العيدين سواء كان واجبا أو كان نافلة. ويحرم أيضا ولا يصح أن يصوم أيام التشريق فرضا أو نفلا، لقول النبي صلى الله عليه وسلم: أيام التشريق أيام أكل وشرب وذكر لله تعالى، إلا في حالة واحدة: إذا وجب عليه دم المتعة أو القران فلم يجد الهدي، فإنه يصوم 3 أيام في الحج و7 إذا رجع.
فإما إذا كان لم يصم 7 والثامن والتاسع فإنه يصوم 11 والثاني عشر والثالث عشر، لحديث عائشة رضي الله عنها عند البخاري: لم يرخص في أيام التشريق أن يصمن إلا لمن لم يجد الهدي. أيضا قال: ومن دخل في تطوع صوم أو غيره غير حج وعمرة لم يجب عليه إتمامه. النافلة ليست كالفريضة. إذا شرع في نافلة عبادة نافلة فإنه يشرع له أن يقطعها إذا شاء، ولا يجب عليه إتمامها، إلا الحج والعمرة فيجب عليه إتمامها سواء كانت فرضا أو نفلا، لقول الله تبارك وتعالى: وأتموا الحج والعمرة لله. أيضا لو بطلت العبادة أو فسدت فإنه لا يتمها، إذا فسدت الصلاة استأنفها. أما الحج والعمرة فلو فسد فإنه يمضي فيه حتى يتمه، فلو أبطله بجماع قبل التحلل الأول فسد الحج، ويجب عليه أن يمضي فيه، وعليه الكفارة بدنه وأن يقضيه. أي نعم، وأن يقضي الحج. هذا في الحج فرضا أو نفلا. ويخالف الحج والعمرة أي عبادة أخرى سواها. أيضا من دخل، إنما قلنا في النافلة، صوم النافلة يشرع له أن يقطع، لقول النبي صلى الله عليه وسلم كما جاء في الصحيح قال: صائم التطوع أمير نفسه، إن شاء صام وإن شاء أفطر. فلو أصبح ثم أفطر ولا يجب عليه أن يقضي يوما بدله. ومن دخل في فرض يجب عليه إتمامه. إذن اختلف الفرض عن النافلة في هذا الباب. الفرض يجب عليه أن يتمه، سواء كان هذا الفرض واجبا بأصل الشرع أو أوجبه على نفسه أو وجب بسبب فعله. الواجب بأصل الشرع مثل رمضان، والذي أوجبه على نفسه مثل النذر، والذي وجب بسبب فعل فعله مثل الكفارة. فإذا شرع فيه وجب عليه أن يتمه، إلا أن يقلبه نفلا ويكون الوقت متسعا، يعني يتسع أن يأتي بعد ذلك بفريضة أخرى. واضح المسألة هذه؟ والمقصود متسع مثل عليه قضاء وبقي قبل 5 أيام وبقي قبل رمضان 5 أيام، هالحالة لا يكون القضاء في حقه متسعا، لكن قبلها يكون متسعا. فإذا شرع فيه جاز له أن يقلبه لكنه لا يبطله. تفضل يا شيخ، كنت تسأل؟ طيب تفضل يا شيخ. طيب إذا صام فرض ثم قلبه نفل فله أن يقطع الصيام؟ إذا صامه فرضا ثم قلبه نفلا جاز له أن يقطعه. لماذا؟ لأن صائم التطوع أمير نفسه، لكن لا يقطعه وهو واجب، يعني فريضة، سواء كان واجبا بأصل الشرع أو أوجبه على نفسه. تفضل شيخ. أحسن الله إليكم. تفضل شيخ. تفضل. نعم، 7 والثامن والتاسع، أو 11 والثاني عشر والثالث عشر. لكنه لو صام 7 ثم انتقل إلى أيام التشريق جاز له ذلك، يجوز له ذلك. لكن أنا كنت أظن أنك تسأل تتابعها 7 والثامن والتاسع، لا يتابعها، أو يتابع أيام التشريق. أحسن. تفضل. وما كفر يكفر في يوم واحد، يكفر بكفارة واحدة. نعم. أحسن الله إليكم. كتاب الاعتكاف، وهو سنة ويجب بالنذر، وشرط صحته 6 أشياء: النية والإسلام والعقل والتمييز وعدم ما يوجب الغسل وكونه بمسجد
ويزاد في حق من تلزمه الجماعة أن يكون المسجد مما تقام فيه، ومن المسجد ما زيد فيه، ومنه سطحه ورحبته المحوطة ومنارته التي هي أو بابها فيه. ومن عين الاعتكاف بمسجد غير الثلاثة لم يتعين، ويبطل الاعتكاف بالخروج من المسجد لغير عذر وبنية الخروج ولو لم يخرج، وبالوطء في الفرج، وبالإنسان دون الفرج، وبالردة، وبالسكر. وحيث بطل الاعتكاف وجب تتابع غير المقيد بزمن ولا كفارة، وإن كان مقيدا بزمن معين استأنفه وعليه كفارة يمين لفوات المحل. ولا يبطل الاعتكاف إن خرج من المسجد لبول أو غائط أو طهارة واجبة أو لإزالة نجاسة أو لجمعة تلزمه، ولا إن خرج للإتيان بمأكل ومشرب لعدم خادم، وله المشي على عادته. وينبغي لمن قصد المسجد أن ينوي الاعتكاف مدة لبثه فيه، لا سيما إن كان صائما. انتهى المصنف من الصيام، ثم أتى بعده بالاعتكاف. والاعتكاف هو اللبث في المكان، فإذا لبث في مكان فهو معتكف. وأما في الشرع فهو لزوم المسجد بنية طاعة لله تبارك وتعالى. وقلنا بنية لأن الاعتكاف عبادة، والعبادة يشترط فيها النية، فلو لزم المسجد دون نية لم يقع ذلك اعتكافا. والاعتكاف مشروع في رمضان وفي غيره، لكنه في رمضان أفضل. والنبي عليه الصلاة والسلام كان يعتكف في رمضان، وكان يعتكف في العشر الأخير من رمضان. والاعتكاف سنة في كل وقت، وفي رمضان آكد، وفي العشر الأخير من رمضان آكده، لحديث عائشة كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعتكف العشر الأواخر من رمضان حتى توفاه الله، ثم اعتكف أزواجه من بعد، والحديث خرجه البخاري ومسلم. وإنما قصد العشر الأخير من رمضان حتى يقصد فيها ليلة القدر، لأن ليلة القدر هي إحدى ليالي رمضان. فإذا وفي العشر الأخير آكد، وفي الأوتار منه آكد. فإذا اعتكف رمضان كله أو العشر الأخير منه ولزم العبادة فيه سيدرك فيه ليلة القدر. الاعتكاف الأصل فيه أنه، لكنه قد يجب بالنذر، لأن الاعتكاف عبادة، فإذا نذر أن يطيع الله وجب عليه أن يطيعه، لقوله صلى الله عليه وسلم لعمر حينما نذر أن يعتكف قال في المسجد الأقصى قال أوفي بنذرك. أيضا لما قال له رجل يا رسول الله إني نذرت أن أنحر إبلا ببوانة، قال هل كان فيها وثن يعبد من أوثان الجاهلية؟ قال لا، قال أوفي بنذرك. فهذا نذر طاعة، فإذا نذر طاعة فإن الواجب عليه أن يفي بهذا النذر. وقوله صلى الله عليه وسلم من نذر أن يطيع الله فليطعه. والنذر كل عبادة غير واجبة بأصل الشرع تجب بالنذر، إذا أوجبها على نفسه وجبت في حقه، ومنها النذر. والنذر له شروط صحة 6، إذا تخلف شرط منها لم يصح الاعتكاف. أولها النية، لقوله صلى الله عليه وسلم إنما الأعمال بالنيات، ولأن الاعتكاف عبادة ولا بد لكل عبادة من نية. الثاني الإسلام، لأن الكافر لا يصح منه عبادة، ولا بد لكل عبادة من الإسلام، لقوله تعالى وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. الثالث التمييز. لماذا؟ لأن التمييز لا بد فيه من قصد، يعني إذا كان مميزا صح منه القصد،
فإذا صح منه القصد صحت إيش؟ النية، صحت النية فتصح العبادة. فالطفل والمجنون ليس لهما قصد صحيح، وبالتالي فلا تصح النية، فإذا بطلت النية بطلت العبادة. الخامس عدم ما يوجب الغسل، لأن الاعتكاف هو لبث في المسجد، فإذا وجد ما يوجب الغسل في حقه فإنه يخرج من المسجد حتى يعيد حاله إلى ما كان يجيز له البقاء في المسجد، لقوله صلى الله عليه وسلم: لا أحل المسجد لحائض ولا لجنب، والحديث أخرجه أبو داود. فلا يصح من جنب اللبث في المسجد حتى ولو كان متوضئا، بل لا بد أن يغتسل، يعني يكون بين أمرين: إما أن يترك صلاة الجماعة لأجل الاعتكاف فيكون قد فعل محرما لأجل سنة، وقد ترك أمرا واجبا لأجل السنة، يعتكف فيترك صلاة الجماعة، والواجب أولى من السنة. أو أن يكون يخرج لكل صلاة جماعة فيكون قد خرج في اليوم 5 مرات، وهذا مناف لمعنى الاعتكاف الذي المقصود منه اللبث في المسجد ولزومه طاعة لله، فيعتكف في المسجد ويكون في حق الرجل تقام فيه صلاة الجماعة. أما صلاة الجمعة فصلاة الجمعة الخروج لها يسير، ويكون الخروج لها من باب الخروج للحاجة كمن يخرج للطعام والشراب. والجمعة لو اعتكف مثلا 10 من ذي الحجة 10 رمضان فقد يخرج مرة أو مرتين، ولا لا؟ مرة أو مرتين، فلا يكون الخروج متكررا. ويكون كل ما زيد في المسجد من البناء من المسجد، لما ورد في الأثر حتى وإن كان ضعيف، قال النبي: مسجدي وإن مد إلى صنعاء. كل مسجد النبي عليه الصلاة والسلام وله أحكامه، فكل ما كان ممدودا من المسجد من البناء فهو منه، وله ثواب البقاء في المسجد. ويكون منه السطح، ومنه البناء اللي يكون داخل المسجد، ومنه باب المسجد، وكل بناء داخل المسجد، ومنه أيضا المنارة. قال: ومن عين بنذره الاعتكاف أو الصلاة بمسجد غير الثلاثة لم يتعين، بمعنى أنه لا مزية لمسجد على مسجد آخر، ولا تشد الرحال لمسجد دون مسجد آخر إلا المساجد الثلاثة. فهذه المساجد الثلاثة قد ميزت بالشرع، وهو المسجد الحرام، ومسجد النبي صلى الله عليه وسلم، والمسجد الأقصى. فهذه قد قال النبي عليه الصلاة والسلام: لا تشد الرحال إلا إلى 3 مساجد: المسجد الحرام، ومسجدي هذا، والمسجد الأقصى. والحديث أخرجه البخاري ومسلم. وأما تعيين أي مسجد آخر فليس له مزية على ما سوى. طيب، المساجد التي تقع في الحرام ما لها مزية؟ طيب، لو عينها وقال أنا أعتكف في هذا المسجد، يعني مثلا قال أنا أعين مثلا مسجد الشيخ بن باز في مكة، يتعين ويصح؟ المزية هناك ليست للمسجد وإنما للحرم، فتعيينه للمسجد لا مزية له فيه، وإنما المسجد نال هذه الفضيلة لأجل الحرم. فلو صلى في غير مسجد لكن في الحرم فله فضيلة من صلى في الحرم. وضحت المسألة؟ إذن تعيينه للمسجد هذا لا مزية للمسجد، لا في الحرم ولا في غيره، ولا يشد الرحال إليه، والمزية تكون للمسجد الحرام ومسجد النبي صلى الله عليه وسلم والمسجد الأقصى، لأن الشرع قد ميزها: صلاة في مسجدي هذا ب1000 صلاة مما سوى، إلا في المسجد الحرام ب100,000 صلاة. وفي المسجد الأقصى ورد 500 صلاة، وورد في حديث آخر ب250 صلاة. أفضل هذه المساجد هو المسجد الحرام، ثم مسجده صلى الله عليه وسلم، ثم المسجد الأقصى. فمن نذر أن يعتكف في مسجد رسول الله أجزأه أن يعتكف فيه، وأن يعتكف في مسجد أفضل.
فلو نذر أن يعتكف في مسجد النبي صلى الله عليه وسلم أجزأه أن يعتكف فيه، ولو اعتكف في المسجد الحرام أجزأه عن الاعتكاف في مسجد رسول الله. ولو نذر أن يعتكف في المسجد الأقصى ثم اعتكف في مسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم أجزأه عن نذره في المسجد الأقصى، لأن مسجد رسول الله قد وفى بالنذر وزاد لأنه أفضل. عمر رضي الله عنه، حديث جابر، لما جاء في حديث جابر أن رجلا قال يوم الفتح: يا رسول الله إني نذرت إن فتح الله عليك مكة أن أصلي في بيت المقدس. نذر أوجبه على نفسه في بيت المقدس، فقال صلى الله عليه وسلم: صلها هنا. وين؟ في المسجد الحرام. فسأله، يعني أعاد عليه، قال: أنا نذرت في المسجد الأقصى، قال: صلها هنا. فأعاد عليه الثالثة، فقال: شأنك إذن، بكيفك، صل إن شئت هناك وإن شئت هنا. فدل ذلك على أنه لو صلى في المسجد الحرام انحل نذره ووفى به، لأنه أفضل من المسجد الأقصى. الآن انتهى من المسائل الأولى فيما يتعلق بالاعتكاف، ثم شرع فيما يبطل به الاعتكاف. الاعتكاف هو اللبث في المسجد، إذن كل ما يخالف هذا المقصد يبطل. فيبطل أولا الاعتكاف بالخروج من المسجد لغير عذر، لأنه ينافي المعنى الذي قصده الشرع من البقاء في المسجد، لقول عائشة رضي الله عنها: السنة للمعتكف ألا يخرج إلا لما لا بد له منه، والحديث أخرجه البيهقي. وحديث النبي صلى الله عليه وسلم: وكان لا يدخل البيت إلا لحاجة الإنسان، بمعنى أنه لا يأتي إلى بيته صلى الله عليه وسلم إلا لحاجة، طعام، شراب، أو يحتاج إلى شيء فيجوز له أن يخرج. وإن خرج ناسيا، نسي فخرج، لم يبطل الاعتكاف. كذلك لو أنه باقي في المسجد لكن نوى أن يقطع الاعتكاف، أو نوى أن يخرج بس ما خرج، إيش يصير في الاعتكاف؟ يبطل، لأن النية شرط في العبادة في استصحابها كلها، فلما قطع النية بطلت النية، فبالتالي تبطل هذه العبادة التي تعلقت بهذه النية، فيبطل اعتكافه. أيضا يبطل الاعتكاف بالوطء في الفرج حتى ولو كان ناسيا، لقول الله تعالى: ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد. فإذا حرم الوطء أي عبادة، هذه قاعدة، أي عبادة يحرم فيها الوطء يفسدها. الصوم حرم فيه الوطء يفسد، الحج يفسد، الاعتكاف أيضا يفسد. فإذا جامع المعتكف بطل اعتكافه. ويبطل الاعتكاف أيضا بالإنزال بالمباشرة دون الفرج، لعموم الآية السابقة لقول الله تعالى: ولا تباشروهن، فأي مباشرة يبطل بها الاعتكاف. يبطل الاعتكاف أيضا بالردة، وهذا من المبطلات في كل العبادات، أي عبادة تبطلها الردة، لقول الله تعالى: لئن أشركت ليحبطن عملك. ولأنه خرج من العبادة، خرج من أهل العبادة كلهم، فبطلت هذه العبادة التي كان فيها. ويبطل أيضا الاعتكاف بالسكر. أحد يقول لي ما السبب؟ لو سكر حتى فقد عقله، ثم بعد فقد عقله نقول له: بطلت عبادتك، بطل اعتكافك. نعم. لماذا؟ لأن إذا غاب عقله ليس له قصد صحيح، وذهب أيضا العقل، فلم يميز ولم يكن له عقل. فالمجنون ومن في حكمه لا تصح من العبادة، وغير المميز لا تصح منه أيضا العبادة. وإذا بطل الاعتكاف بشيء مما ذكر، فإذا كان الاعتكاف واجبا
فإنه يجب عليه أن يستأنفه، لا ولا يجب عليه أن يكفر، لأن الاعتكاف لم يرد عليه كفارة. كيف يكون الاعتكاف واجب؟ بالنذر. فلو كان قد نذر هذا الاعتكاف ثم أبطله، فإذا كان الاعتكاف سنة خلاص بطل ولا يجب عليه أن يستأنفه ولا يكفر. فإذا كان واجبا لا يجب عليه كفارة، لكنه يستأنف الاعتكاف من جديد من أوله. فالنذر هنا لا يخلو من 3 أحوال: أن ينذر اعتكاف أيام غير متتابعة ولا معينة، مثل قال نذرت أن أعتكف 10 أيام، لم يعينها ولم يجعلها متتابعة، فيلزمه أن يتم هذه 10 الأيام على أي هيئة كانت، 1 ثم 1 وهكذا. الثاني نذر أياما متتابعة لكنها غير معينة، يعني قال لله علي أن أعتكف 10 أيام متتابعة، فاعتكف بعضها ثم خرج، نقول له يعتكف مرة أخرى ويبني على ويستأنف من جديد ويعتكف 10 أيام، لأن بطل التتابع بهذه الصفة. الثالث أن ينذر أياما متتابعة معينة، كأن ينذر مثلا 10 الأخير من رمضان، فإذا نذرها وجب عليه أن يقضيها ويكفر كفارة يمين إذا فات محلها أو إذا لم يستطع أن يأتي بها. قلنا أن الاعتكاف أن خروجه من المسجد يبطل الاعتكاف إذا كان لغير حاجة، فيدل ذلك على أنه إذا خرج المعتكف من المسجد لحاجة لا بد له منها فإن الاعتكاف في هذه الحالة لا يبطل. والحاجة التي لا بد له منها البول أو الغائط أو الطهارة الواجبة مثل الوضوء أو الغسل الواجب أو إزالة النجاسة، أو خرج لجمعة تلزمه إذا كان مسجده ليس فيه جمعة، أو خرج لإتيان بطعام وشراب إذا لم يجد من يخدمه في الإتيان له بالطعام والشراب. لماذا؟ لأن الخروج للبول أو الغائط أو الطهارة الواجبة أو إزالة النجاسة هذا خروج معتاد، هذه أمور تطرأ على أي إنسان فمن العادة الخروج إليها، فبالتالي لا يجب عليه أن يشترطها في الاعتكاف، وإنما يشرع له أن يخرج إذا أراد. ولا يبطل الاعتكاف إذا خرج أيضا للأكل أو الشرب إذا لم يجد من يخدمه فيه، لما جاء في حديث عائشة عن النبي صلى الله عليه وسلم قالت لما إذا كان يعتكف قالت وكان لا يدخل البيت إلا لحاجة الإنسان، وحاجة الإنسان كالطعام والشراب. وإذا خرج لحاجته مثلا خرج للطهارة أو لحاجته إلى البول أجلكم الله أو للأكل والشراب وعاد إلى المسجد فلا يلزمه مثلا أن يجري جريا أو أن يأتي مستعجلا، وإنما يأتي على هيئته، فيخرج على هيئته ويأكل حتى إذا شبع خرج وعاد إلى المسجد على الهيئة نفسها. يشرع له لأن هذا من الأمور المعتادة التي يخرج إليها كالطهارة. تفضل. إذا خرج لشيء لا بد له أن يخرج إليه أو لحاجة فلا يجدد النية، أي نعم، لأن هذا من الشيء المعتاد الذي يخرج إليه ولا يقطع النية. لكن إن أبطل الاعتكاف وأراد أن يستأنف فلا بد أن يجدد النية مرة، لأن الاعتكاف قد بطل. ويشرع له أن يسأل عن المريض إذا مثلا دخل لحاجته إلى البيت وأكل وشرب وكان في البيت مريض، أن يسأل عنه
يعني مثلا يقول كيف المريض، كيف فلان، كيف هكذا، لكنه لا يعوده ولا يجلس عنده، وإنما يسأل عن حاله. أيضا الاعتكاف لا يبطل إذا اشترط، بمعنى نوى الاعتكاف واشترط أن يعود مريضا إذا احتاج، أو أن يشهد جنازة إذا لزم، ولا يلزم أن يعين، لأن ما يدري، لا يعلم الغيب، هو قد يمرض وقد لا يمرض، وقد يموت أحد وقد لا يموت، لكن يشترط شرطا مطلقا، يقول أن يعود مريضا وأن يشهد جنازة. فلو احتاج إلى أن يعود مريضا أو أن يشهد جنازة وخرج لهذا الأمر، فإنه في هذه الحالة لا يبطل اعتكافه إذا اشترطه. أما إذا لم يشترط فيبطل الاعتكاف، لأن هذا الخروج لا يكون لا بد له منه، وليس له حاجة في الخروج إلى هذا الأمر. أيضا الاعتكاف أقله ساعة وأكثره لا حد له، فقد يعتكف يوم ويومين و10 أيام وشهر وهكذا. فينبغي لمن قصد المسجد أن ينوي مدة لبثه فيه، يستحضر هذه النية إذا أتى إلى المسجد، فأقل مدة يلبثها في المسجد إذا كانت النية حاضرة فله أجر الاعتكاف. أقل من الساعة هذه طبعا الساعة في العهد السابق ليست كالساعة في وقتنا، تختلف. فبعض العلماء قال هي ساعة من زمن، وبعضهم قال هي الساعة هذه 24 ساعة، وبعضهم قدرها بالساعة التي تكون في يوم الجمعة، من راح في الساعة الأولى فكأنما قرب كذا وكأنما. فالمسألة في محل خلاف بين أهل العلم، لكن لو نوى هذا الأمر فله أجره إن شاء الله. فإذا قصد المسجد فينوي مدة لبثه في المسجد اعتكافا، لا سيما إذا كان صائما، لأن الاعتكاف مع الصوم عبادة، فيجمع عبادتين. ويصح أيضا الاعتكاف أن يكون بلا صوم، فلو قصد المسجد لللبث فيه وهو غير صائم صح منه الاعتكاف، ولا حد لأكثر الاعتكاف. ومن نذر أن يعتكف صائم أو أن يصوم معتكفا أو أن يصوم باعتكاف أو يعتكف مصليا يعني في وقت الصلاة أو يصلي معتكفا، فإنه يلزمه أن يفي بهذا النذر كله. فلو قال مثلا نذرت أن أعتكف صائما مصليا، فيلزمه أن يعتكف وأن يكون صائما وأن يكون مصليا في حال اعتكافه. ويشرع لمن كان معتكفا أن يتشاغل بالعبادة وبالذكر وبقراءة القرآن، فلا ينشغل، لأن المقصود من الاعتكاف هو اللبث في المسجد ولزومه طاعة وقربة لله، فيشتغل بكل ما يقربه إلى الله من قراءة القرآن والذكر والدعاء وأنواع القرب كلها، فلا ينشغل بأي شيء من أمور الدنيا كالبيع والشراء والحديث في شيء من أمور الدنيا، لأن هذا الأمر ينافي معنى الاعتكاف ومعنى اللبث في المسجد طاعة وعبادة لله تبارك وتعالى. حتى البيع والشراء لغير حاجة، بعض الناس ممكن يدخل على الجوال ويبيع ويشتري من غير حاجة، نقول هذا ينافي المعنى الذي قصد لأجله الاعتكاف. أما البيع والشراء الذي يكون فيه حاجة مثل الطعام والشراب، أحيانا التطبيقات هذه لا يستطيع مثلا أن يأتي بطعام والشراب المطاعم بعيدة، فيجوز له أن يبيع ويشتري، لأن لو خرج لحاجته فسيبيع ويشتري، فيشرع له أن يبيع ويشتري لهذه الحاجة إذا احتاج إلى الطعام والشراب. ونكون بهذا قد انتهينا من كتاب الصيام، وأسأل الله تبارك وتعالى أن يعلمنا وإياكم ما ينفعنا، وأن ينفعنا بما علمنا، وأن يبلغنا وإياكم شهر رمضان، وأن يعيننا فيه على الصيام والقيام وصالح الأعمال. وصلى الله وسلم على نبينا محمد. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.